عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم ان شاء الله بغيت نخرجكم معايا تشوفوا جولة في واحد المحل ديال ملزمة الحلويات، داكشي عنده رائع. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هادشي اللي وريتكم ويروق الاعجاب ديالكم. كلشي دابا راس العام، الا بغيتي تجي تشري وتشوفوا راه كاين في السنبوله حتى pharmacien بناني قدام القهوة pharmacien، وكاين هنايا بيم. راه كنت فايت ليا صورت لكم واحد المرة، ولكن دابا راه جاب داكشي رائع، داكشي زوين زوين بزاف. نتوما كتشوفوا، شوفوا تبارك الله الصلاة على النبي، طابع الحلوة ليمون. نتوما كتشوفوا، شوفوا هادو فرديين زويونين، شتيهم شحال هادو؟ ها؟ الثمن ديالهم رخيص وزوين، ماشي شي حاجة غالية زعما، عنده كلشي رخيص تبارك الله. الصلاة عنده تيساعد ظريف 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 بزاف، ظرافه الله يعمرها دار، تيساعد مع الناس وكلشي زويون. شوفوا تبارك الله كلشي عنده زوين، شتي تيدير حتى داكشي د العرايس الحنة، داكشي د الحنة وكلشي كلشي كلشي. شنقول لكم داكشي رائع، ودراري ظريفين بزاف بزاف بزاف، الله يعمر ليهم الدار. انا ديما كنتقطع عندهم، كاع داكشي اللي عندي في كوزينتي من عندهم تناخذ. كما كتشوفوا هانتوما، شفتوا تبارك الله الصلاة على النبي، داكشي زويون. هانتوما شوفوا هاد ليمون، شوفوا هاد باش كتحط الحلوة، باش هادي حتى هي زويونه. شوفوا هذا، شوفوا شحال زوين، شتي تبارك الله بزاف. كما كتشوفوا هادشي راه رائع. شنو نقول لكم دراري، الله يعمرها دار، ظريفين بزاف. هانتوما سيروا سولو هادو دابا مع راس العام الناس كتبغي تقضى وتشري داكشي د العرايس، كيصيب حتى الطوموبيلات الا بغيتي تزوقي العروسة راه كيزوقهم وكيدير الثمن زوين. نتوما كتشوفوا كيما شفتوا نتوما تبارك الله الصلاة على النبي، داكشي رائع. شتي شوفوا هاد الحطه شحال واعرة، شتي، والاثمنه مناسبة زعما ماشي كما كتشوفوا. شوفوا هذا شحال زوين، شي العرايس رائع هادشي تبارك الله عليه. شتيو البنات، دابا راه راس العام غتبغيو تقضاو، اللي بغا يدير الحلوة واللي بغا يدير لي كادويات. شتي راه كيكري ديال العرايس، يعني عندها شي بنيته غتزوج، شي زوين تبارك الله الصلاة على النبي. كما كتشوفوا نكمل معكم بعدا هاد البلاصة، عاد ندوز معكم الجهة الاخرى. راه الحانوت تبارك الله كبيرة. نتوما السميعات مزوقين، شوف شحال زوينين. نتوما كتشوفوا داكشي زوين ورائع. شنو نقول لكم، هادشي ما كيشهي. كي حليتي عليها فمك تلقايها عنده. لا ما تمشي لهاد الحانوت هادي كتقضي عنده كلشي. شوف شوف، هذه التومه كيكه، المول هذا. هادوك ديال كيكه. كيكه تقريبا كتجي. كيتقلب. داكشي ديال المكسرات، الشوكولاط، هانتوما. هادو 20 درهم. ماشي مشكل، 20 درهم. صح، نجي ناخذ جوج نخلص دابا حتى راس الشهر. باقي عندك، باقي كثار هادو. باقي اه. باقي. يلا نخرجوا. شفتوا؟ وانتم الكريم على الشكالات، داكشي رائع رائع، ما نقدرش نوصف لكم. الحانوت رائعه وفيها كل شيء. دابا راس العام اللي بغات تقضى تجي لهنايا، انا غنعطيكم العنوان صحيح باش تجيو direct. هانتوما داكشي د راس العام، bonne année. هادي هي دخلت الباب ديال السنبوله. ملي كتجيو لهنايا للسنبوله من القواس ديال القنيطره، هما القواس كتسموها الطين. كاينه قهوه، كاين واحد حجام وراه شاد عليه الحانوت، داكشي عنده زويون بزاف. هذه هي دخلت الحانوت. هي الجوله ديالنا هنا كتنتهي ان شاء الله. بغيتكم تزوروا هاد البلاصه هادي، راه فيها داكشي رائع. ومع دابا راس العام الناس كتبغي تقدر، راه عنده كلشي اللي حليتو على فمكم راه غادي تلقاوه عنده، وظريف وكي يتعامل مزيان. ونتمنى ان شاء الله يدخل عليكم هاد السنه الجديده ان شاء الله بالصحه والسلامه وزياده الرزق، ويخلي لكم صحيحتكم وليداتكم. وسيروا عند هاد الولد قولوا انا من طرف عالم فاتي، راه عنده ما يقول وظريف. داكشي ديال راس العام، الحلوه، داكشي كاع اللي كتحتاج، الحلوه د la crème ولا اي حلوه راه عنده في ديك المحل ديالو. كنشكركم بزاف، ما تنساونيش في لايكات ديالكم وتفعيل الجرس وبارطاجيو الفيديو.